عاطيها وراك عاطيها، كل يوم تبعت فيها القفه، كل يوم جابتها موراك. هذه قفة ما تجبديهاش، هذه هذا فاكو ماشي قفة. ما ناكلوش. القفه ديك الصغيرة اللي جبتها وراها. هيا لهنا، ها هاي القفه الصغيرة. واش تيخص؟ جيب لنا شي بطاطا، شي كروطة. صحة واه. ما تنساش حاجي انا شي اللحم. اللحم واه نجيبوا اللحم. جيب لنا شي. يا وديني هذا مع ال boucher باش راك هذا معاه سقم لك الصعب. يخلينا العظام. يا تبرادي. يا تبرادي. كي نديروا لهم؟ كي ديري لهم؟ واه كي من نديروا بعد لهم. انا نوريك كي ديري لهم. يا خليني. سليمة خزنهم، دسهم دسهم، صرهم ديرهم تحتك، صرهم ديرهم تحتك، ملي تموت ديهم معاك. ديهم معايا. واه واه. ملي تموت ديهم واه معاك. توريني صوالح انتيا. وجمعة وجمعة تخدم عليا. سيدي يا ربي، سيدي يا ربي، شدي تاكلوش هي انتيا تالي هاني واحد معاكم هنا ما يخرج. كي اللي من دار بويا مقلشة معزة مكرمة، كي اللي سكنة، كي اللي ذهوبات كيما مثل مصطفى، وتجيب لي الحومات الشحومات. الله غاش. ولا طلقك. عشنا غاسقسي واش السياد كيخرج الحوت يعاود كذا اكلاكي هنايا صافي جات راس عليك الكرسي تحمتي انا ما عنديش. مسحاوية مسحاوية. انا ما عنديش تحمتي. نتهلوا في بعضنا بعض، انا ما تهربش صاي شراك بيناتنا. سمعيني نهضر معاك، هذا داك السوق هذا اللي باقي فيها نسيرو تضربي في الجوايا باش تبيع مصر تاع الفحل ولا مصر تاع السواق ما بقاش العيشة. خلينا الله يهديك، خلينا واحد. كاينه العيشة كاينه، نديرك حراس. ديري لي شي حراس ما ديري نديرك شي حاجة. حراس. انا تصاوبي لي المخ اللي نمشي نصلي دوك الركيعات. حتى نصلي يا صحة. عباس عارفك سعدي العزيز، واه العينين والعديان قاسك قلت لك سعدي، واه 5 وخموس عليك. الله يسترك ويسقسيك هالعمر. العطوه تاع السروال ماشي قصرتيها لي شوية. لا سعدي تعرف تزيان وراك تطوال. لا سعدي. الله يزيد. روح موراك خضر وقدام خضر كحلة العديان. الدور هيا نوض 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 استنى الزقفات. صباح الخير اخويا هيا. صباح الخير. نحكي لك واحد النهار. خير ان شاء الله. اللي انا عبد الحليم ونغني فوق الخشبة والناس قاعدة تتفرج فيا وتصفق عليا ونغني لهم ديك الاغنية سواح وانا ماشي ليالي سواح وتقول لي قلبي سواح وانا ماشي ليالي. انا انت عبد الحليم. آه. عبد الحليم. عبد الحليم حافظ. هكا يرقد بردينا والاخر. نعطيك شوية قهوة؟ ماذا بيك. بالحليب والكاطو والصوالح. الله يعطيك الصحة. نوض شوف نوض شوف برا تخدم سيدك ابو بكر وصباح لله وروح نقول لك انت problème. حميد وراك رايح. يا تبعي مورايا. تعرف انت هاتيك تعرفهم يسبعوا على سحورهم وكتبتهم. بسم الله بسم الله بسم الله. صاي كلشي راه بصح خيا فوت على سلامة. هذه هي بصح تاع عمك دخلي عليا 6 النهار، دخلي عليا نهار يا تبعي مورايا حوش باطراني les Indiens هو. شوف مصطفى غادي نقول لك حاجة، اليوم الا قتفرا يا انا يا خوك في هاد الدار. عرفتها عرفتها قدور، هذا هو الخير يا قدور، ها هذا هو الخير ها قدور. سيدي ربي سيدي ربي الله ينقيها لك القدور في كاتشومان. الله ينقيها لك القدور. شوف تحسن عليا ما قدور كيما غبتني نغبنك ها قدور، كيما بكيتها ها قدور الله يبكيك ها قدور. لا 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 ايا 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 ها دوبي اتاي دوبي اتاي ايا كيما خوك راه قاعد هنا قدور يقعد هنا. خويا خويا بعد خدام يفكر تبارك الله عليه ولا حتى تقاشي كاع ما كانش. خلي نعطيها خوك من الدار خويا ثاني انا نحوزها. هيا ها شفتي كي راني جاي معاك هيا تحكي. حبوا خفوا شوية الله يرحم الشيباني راني مزير الله يرحم الشيباني. انت مالك يا صاحبي؟ مالك يا صاحبي؟ ما تعرف واحد ما تعرف واحد. يا الزين هادي عشت انا نهضر معاك يا صاحبي. ما جبنا هادي خدمة كاع ما هي خدمة هادي كاع. يا فتاح يا رزاق يا مهول في درزاق، توكلنا عليك يا الله وحنا برسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجوها بسلام وأدخلوها بسلام لا خوف منها. شنو اليوم؟ على بالك أنا الطياب قتلني اللي باين ريح يديا شوية، جيب لنا شوية كبده دبله شوية تعرف. Bon شوفي غادي نجيب الكروفات منقيه. هيا بقاو على خير. عبد الله عبد الله عبد الله، والله لا غاية اني نهضر معاها خطي لي راسه تقول بوها عندها الوزينات. هيا نوض الملة تاعك، هيا نوض. اللي راقد النهار راقد في الصباح راقد شو هذا؟ نوض شوف خدمة على روحك، الفراش كره منك. انا مازال ما فهمتش. صبحي على زقا وحشي يا زقا اخي شكاين. والله لا غاية، روح شوف خدمة على روحك كيما سيادك، قرا في الصلاة خدي ديبلوم روحك. دخلتوني نخدم ضربني، دخلت للصوت خرجوني، انت راكي بتطرديني من الدار، انا مانيش فاهم. ما يا خويا تفكرت صحابي جاي يهضروا على ال parabole، احنا ما عندناش. علاه غادي نوري لك ال parabole ما تاعنا، ها ال parabole وها ال numérique. صح ولدي، حط لك الفلوس حطهم هاكا ولدي. كاين الميتات نتاعها جيبهم عندي هذه وهاري ما بلادي هو جاي حي. نوض عليا نوض عليا نوض. جات واه جات اليوم قريتي بنتي. واه جات ما كي عارفه حال القراية. ما بنسقسيك شكي دارت لنا اليوم الفطور؟ شوالا الكابويا، كل يوم الكابويا ما فيها ني كفتاني والو. الكفتة الكفتة بنتي سلم عليها ولا ما سلم عليك. ما تعرفي كون تشوفي صحاباتي شاي يفطروا وشاي يلبسوا تخلعي فيهم. شوفي صحاباتك بنتي ما تقريش، ما تشوفيش الفوق بنتي ركبتك تطرطق، شوفي لتحت. ما عندناش حنا بلاليل حنا بنتي. على بويا ما عندهاش دراهم. عندها بويا اللي خولاك بنتي باش يطش الباله، مين عندها مسكين عندها ما يستفدنا في الكومي تاع لي وين راه؟ قري بنتي قري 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 بنتي قري. انت لا غادي وكاين الكفتة وتلبسيني قري بنتي زي روحك زي زي. قدور خويا مالك منرفي. قال لي مصطفى خويا غير انا حشمان هذيك فافه. علاش كاين؟ قول اش كاين اسيدي. شوف غير نقول لك مصطفى داك حاطه جوج طباصه، خوها حاطط لها طرف تاع الحب وانا حاطط لي طرف تاع الشحب. قدور ربي لا واحد، ربي لا واحد. انا اللي قلت لها خويا ياكل الشحم، راك ما باقي فيها والو، راك غير عظم. اقول هذه الاولى صح ما نروحوش بعيد، كيما هو تكب لها الليمونه في كاس تاع الزجاج وانا تكب لي في تاع بلاستيك. لا انا قدور ما نجيش معاك، انا قدور ما نجيش معاك، خاطر انا قلت لها خويا يرجف ديري لها بلاستيك. عاود رانا نهضروا مليح. انا باش نرجف. هيا قدور خويا هيا صاي. الله يرحمك يا اما، الله يرحمك يا اما. صاي صاي. هيا قدور صاي. ما تبكيش. يا قدور يا قدور بكيتي. هدرت ولدي اسمح لي. صاي خويا صاي. يا قدور فرجتني يا رغاشي يا قدور. انا تتانيك يا اخويا، يا اخويا غشرك تطلق من كرعيك ولا عاود خويا. هاي تخزن عليا الامور، الامور يتخزن. قدور والله العظيم. يا خلي حتى من بعد نعطيها لك غير. تيتا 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 وين هادي؟ تيتا بعد خير. خلعتيني جارتي. كي راكي؟ بخير؟ هاي لاباس الحمد لله. كي راه جاري؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. نبدا مسيكيه انت، نبدا شابه، نبدا ماكيه، يسلمك. الحديد ود الدنيا ود نبدا مسيكيه. اختي خاصني صباغه. La teinte واه شعرك؟ واه noir بصح corbeau. ما عنديش lavabo خير. lavabo شوفي كاين Excellence راهي تبع في مدي جديدة. واه واه جاتي واه. جارتي اختي. ايا تلقيها تنباع تشريها ولا ما عرفتيش ديريها نديرها لاختي، pas de problème. سمحي لي التليفون. وين في عمري، وين في عمري عندها التليفون انا ما عنديش. وين في عمري سعد هذا لا تليفون انا ما نديرش تليفون. وين بنادي يليق اليوم يتزير يدير التلفزيون والفيديو والتليفون والفيلا. صاي انا مليت من الخدامة، صاي انا كرهت من الفقر. يلا هادشي كنتش على العرعار. يا السلام عليكم. يا السلام ورحمة الله. عطينا مسعود على يا سيدي عباية مشاو. يلا خذ يا سيدي، الله يخلف ويبارك، الله يطول عمرك. ولا ما بريش راني هنا وجنبي. يلا هبلي وشي كندش العرعار. يلا ارواحي يا جات، ارواحي تلقاني 25 شعره على هذه غبناتك بعدا غبناتك. هذه مالها؟ كيف ما راسي زادتك ما نقولش راني داستهم بس. ارواحي قلنا ما تبينيها في الناس من راهي طيب برا راهم حوسوا غيا يا تبرا هذيك البوجات ملقطوهم. انا يخونوا لي قورنات. لا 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 تي شبعت وليتي يا مالكي تبع غير تقلسيتي بالبريسلي شيرك راهي حتى الشيره. يا روحي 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 تي واحد خير خير بنتي. يا فاقت الشيره صبحتي. الحمد لله في بيتها. راهي باينة في عينك. مالكي وشكرهم ونتفخ تغيرهم وعندكم مبلقين. مالكي حاجي انا مالكي بيتها مريضه. انا حاسنه عليك، انا عارفاك انا عارفه. قولي لي تركي بعيدة انا لي في الحيط الحار في الليل البارح كاع ما رقدتش، العمى ما رقدتها ولا بحثت بها انا خايتك. يقلوا وشو انا هاك كما خرجت من داك الاخر قلت لي حل فمك وانا هاك لسه طبعا ندخل عليهم في الليل ما داك الباب نجبدها ونطردك هذيك العيه بعدا يسرى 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 يسرى. وكان نايضت لي عظمه في هاي الحمد لله تعرفي كراني مغلغله عليها. لو كان مشي هذا اي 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 نصدم عليها تحس بي ترى نصدم عليها. خلينا خلينا قولي لي شكي دايرة فطور، شكي دايرة فطور. شيشة درت شي برانيه تعرفي باللحم للفطور. نعرف. وانت شي درتي؟ انا ولا جات بنتي غادي نغشي بطاطا شي côtelette نقلي وصايمه. انا ولا جات مع لقيتي ما غاديش يجي يفطر اليوم، راش هنايا مسافر. صاي غادي ندير شي سلاطه وصاي. اللوبيا تاع البارح غادي نحموها، تعرفي بها غادي نحموها اليوم وفيها اللحم ولا غير ال jambon. المهم جاتي نخليك من بعد حوار مفتوح. هيا bye bye. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اعطيني ضروري. ريم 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 واني دايرة وراني دايرة ما كانش نعطيك les jambons. هيا شي واحد ليه. Voilà شحال rendez-vous؟ 100 دورو. زيد واحد؟ لا لا اعطيني دورو. صحيح بارك الله فيك ساعتك. الله ينورك. حبسي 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 حبسي. شوف هذا كل يوم يا سبيته كل يوم ما نشروش حنا. هذا حبل خالتي نتوما اللي كل يوم تنشروا. لا حبل خالتي شوفي فيك صار الحساب اللي قصيدة اهل خالتي قولي فتحوا بحط طويلة تبرد ديك النهار بكره. ديك النهار داني مصطفى واحد ولحتوه ليه. شكون قال لك شكون؟ ما كنت عم نشوف امك مصفاره حتى ساكنة ما كاين. صح لا تاع كلشي تعرف. بعد كل هذه يضربوا عليها لا هذه كانت معك شابه مصفاره قتله لا طاي سلامات وبيت شرامات وبريك ما تعاودش فمك غادي نخبطك باش انا نخلقك تعرفي انا في صح. ملي يجي مصطفى نقولها له. قوليها له. بري qualité يا خويا qualité ما توشيش ما توشيش. لا خالي بري qualité ها شوفوا لي سلسلة تاع سبيكا هيا ها فرح مرتك هي. عاد خليها لي هذه. خذ ها عاد خليها لي هذه. ارواح غادي نقول لك الحلال ولا الصداع. واخويا هكا يا حضرتك 140 غرام. مشي غالي عليا خويا شوية. غالية؟ ارجو محمد تمشي شاري شاري تجي عينه حمراء. هاك عاد خليها لي خويا. هيا انا قلت لك 140 غرام. نعطيك 80 بالغرام. 80 نفس انا نخولهم انا. هيا اطلق اطلق. هيا روح محمد روح روح يا ما تنهربوا. هيا اطلق. اللي ما عجبش الحال يحاول باب داره. Oh c'est trop t'es واحد dégueulasse. Oh كي جيتي حتى عند الباب هنايا؟ راكي ماكش normal ولا راكي هاك؟ شك dégueulasse. راجلي هو فوق تاع الحوش. شوفي الناقة تاع راجلك. حاج قنتي حاضر. حاج بوجمعة حاضر. رشيد جاي. حميد حاضر. حميد حاضر. مالك عمي عباس حاضر. كاع راهم هنا. ايوا الحمد لله اللي رانا متلايمين كاع. يا جماعة الجلسة مفتوحة وغادي نهضروا شوية على الحوش تاعنا. يعني زعما راكم تعرفوا بلي سيدنا رمضان راه جاي يدخل علينا بالصحة والستر. ياه قلنا نكونوا كل فاميليا. رانا دايرين الديوان. رانا دايرين الديوان الحمد لله يا ربي. غادي نديروا الديوان. غادي نصفوا هذا الحوش، غادي نقوا هذا الحوش. فاهمين؟ déjà ما راه يدور هنا لا l'OPJ. اذا والو نساونا ما كان لا سكنه لا والو، درك mais ما عطاونا السكنة وراه عندنا الحوش. الا قلنا نتهلوا فيه، الا قلنا نتهلوا فيه يا جماعة. ها ولا قرينا ال tuyau راه مفرطك. خدموه. ركز يا عباس. يا سي مصطفى هاد ال tuyau والسباله لان رانا نشرو بالدراهم باقي. اما لي هكا بديت نفهم شنو كاين في الحوش. donc غادي نقول لكم حاجة ديروها مليح في راسكم. غادي نخدم ال tuyau ومن بعد المفاهمه. ماركي سي عباس دير ال tuyau ومفاهمه. نهضروا على ال tuyau ومن بعد المفاهمه. هاي فيما يخص الحوش راه في خطر، راه في ال danger، راه ما راهش يضوي، راه في الريشة الحمراء. ديروها مليح في راسكم. على بالكم سيدنا رمضان راه جاي، والانسان على بالكم كي يكون داير تخرب فيه ياك العطي، راكم تعرفوا. bon اللي عندها كاش وليدات واعرين راني نقولها لكم قبل رمضان، اللي عندها كاش وليدات واعرين يدوا ال congé، واللي بوهم مريض يدي معاهم congé. هكا انا نقول. انا الحوش كان يضوي. مركز يا عباس مركز. الحوش كان يضوي. اتركوا خويا هاد الشره وهذا المعاني تاع اللي عنده شي ولاد. شكون اللي عنده ولاد احنا من غير هنايا؟ ها؟ اسمع حميد، الحوش كان يشعل، كان يشعل، كان الورد نايض هنايا، كان الورد نايض، كانت زوماغي هذيك، كان الناس يكونوا هنا، مدام غارسيا الاخرى ما نعرف كي يسموها. مدام سبوزيتو كانت تكلتم، نعقل نهار اللي زيدتني الشيبانيه تاعي، مدام سولاي هي اللي قبلتني. انت مدام سولاي قبلتك هنا في هذا الحوش، وانا نعقل لك من جيت طلاب. ياه هاك حنا دخلناك، اخوك ما كانش كاع هنايا. اسمع حميد، انا هو الاول في الحوش، وانا هنا الكبار كانوا يعيطوا لي مصطفى اللوغاني، فاهم؟ غادي نقول لك حاجة، و d'abord ولادك هما اللي هرسوا ال tuyau. هيا بيت درك مش جات كيما هاك، اي انا خلاطو. واه غادي حاجة واحدة اخرى، قرا رمضان، قرا قرا جايك في رمضان، قرا. d'abord ولادك هما اللي هرسوا ال tuyau. الدنيا خلاص حلو، وراهم هادو الدعوة راهي خاوية كاع كيف هكا. بوجمعه بوجمعه تبارك الله عليك. كي راك داير خويا؟ عامله انتيا؟ لاباس صحيحه الحمد لله. لاباس يا ربي ليك الحمد. اهليه لاباس لاباس يا ربي ليك الحمد. بوجمعه غير خير، راني نشوف فيك عينك متفخين، دعوه مبدله، قول لي شكاية. لا والو والو، غا واحد الهيلوله ناض قبيلة هنا، اش نقول لك لا يشوفك. دبزه ناضت بلا بيا. يا سيدي ذاك الشوارين هنا ناضوا، ذاك يتجابس بالموس وذاك سلقني ماني اش نقول لك. خدمي وكاع وما عيطليش، راني متوحشه انا دابس اخلاق عشرك انا ما عيطليش. لا والو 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 والو، كام رقدتو انا هنايا. وجمعه قول لي على اختي. اختي سيدي هاك جامك، ها انت تدخلي شوفيها. ما بها والو، ما بها ما عليها سيدي. ها انت على بالك كلشي ولا اختي؟ يا حوجي انا وكنت تشوفي. انا على بالي. ها وجمعه انت الاول. على بالي فهمتك على بالي. هايا قولي لها بختي اختي. واه وديك الكابال الاخير؟ لا. توحشتكم، جيت نقعد عندكم شوية زعما هذا رمضان قلت نفوته مع نسيبي. ويلي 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 ويلي، يا ربي يا ربي، استغفر الله والحمد لله. مرحبا بك على كل حال، مرحبا بك. عاد دخلي. على بالي، على بالي. دخلي، راه عندنا العينين هنا، عندنا البولبويات، الله يحفظ ويستر، الله ينجينا. الله. خموس. تاتا راهم هنا. خموس. تاتا راهم هنا. اختي دخلي دخلي، ها انت دوزي شوفيها، ها انت ها. او يوم حميمي قده صيتها اليوم نديروه يا شوربة. والله ما تحشمش، كان نوض تصيد في هذا الحمام، ربي خلقه به يطير ويزين السما، يا القوري يصيده يربيه ويعطيه ياكل، انت تصيد في الحمام هنايا. اطلقها تروح غادي اطلقها. انا غادي نربيها. غادي اطلقها مالك، اطلقها اطلقها سيدي. والو والو والو، كون نقول لك ما تامنيش ما تامنيش. والو لا شوية والو، لا conférence ولا. مشات جديدة تاع قلوبه لبسوها كاع الناس وانا نشوف عينيا، مشاكه كسره والحليب يجينا هذيك هي تاليه مشاكه تاع اللحم. عارفه وش العاره دايرة. شوية العام، شوية العام، راني مريضه وخاصة. شوية العام، غير ربع العام. انا شفت. صلي على النبي، صلي على النبي، صلي عليه وسلم. صلي على النبي. انت كي راكي دايرة؟ لاباس، نتوما كي راكم؟ الحمد لله. لاباس الحمد لله. كي راه داير حميد؟ لا الحمد لله. لاباس الحمد لله. اختي خبريني، قولي لي شتا كاين؟ كل يوم الدبزانه، كل يوم الروبله، كل يوم عينو صابتكم الضربور خفيف، الضربور خفيف. انا نضرب، انا ضربت اختي كون جيت نحكي لك على هاد الحوش، كل يوم الدبزه صايرة كيما حوش واي واي، وكنت راضي على هذيك كاسه ضربنا ودا كل شيء. يا شكون كاسادرا هذه؟ واش عرفتي مسكينه جات جديدة عندها شهرين، مصطفى البيجوتري. هي جديدة كاع عليه، الوطا كاع عليه، اللي فيلا كاع عليه، روبله. وساكن في حوش جواري حوله مع العين على روحه. بلع الفيلا وساكن مع الجوارين. وي كاموفلي. جبتي الدوسي زينوبه؟ انا كاع عطاوني دوسي بالباوته. سمحتي سبتي سبتي غير من كاساندرا. ربي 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 شكي بك ربي. على كاساندرا تكرهوها، علاه تكرهوها مسكينه، يكرهوها يكرهوك مرت مصطفى. علاه يكرهوها بصح؟ صح فريمه هي ثاني. هيا مش غير بالطالون. هي فريمه كاع فلانين. كاساندرا خاص هذه خاطره. على بالي باللي راهم نفهم يا حسرة، حاسبيني ما نفهمش ولا انا من عينيهم نعرفهم. خزرت وديك الخيط. Thank you. هذا ولا هذا. وحدين على يدهم الحنة واقفين ويشوفوا. كي تشوفي بختك. مصطفى عندك شباب اللحم والشحم قطليط اليوم شوي. من بعد. وحدنا ايه؟ يا دياليكا بزاف اختي. غير روزيزون غير ماكياج غير بزاف. مسكينة فريد. سعدها مسدم مش كيسعودنا. تعرفي كرهها كمية غالي عليها. يا طبيب. يعني طبيب تاع البقري. الغلمية بحي على طول. حياتي كبيتي. سيتي ما سعدي جابية الحمام قاعد لي تما. سفيان اللي قاعد يسوي ولا شارب قاعد غلغال مغلغل عليه راني مغلغله هاتي قاعدة الدواره ولا قاعدة في رافي خاطر ما يتفوك الحلاقة مرة يطرد تقولي ما انا كرهت من هذا القضية تاع الحوش وكاع لا ليات يا يقروا في الجامعات وكاع وانت يا سيقي الحوش. انا شنو باغي ندير لك؟ هضري مع الولاد قاعد تما في البداية عندي الزاف انا ما نحكيش شي حكيتها معاه. عند غصة ليها عروسه تعرس عام ويا عروسه وخلق الغرة يا كبري على وحدي وفهمي. ابو فيضة دراري جناط دراري يا ابو فيضة تريحي راسك ولا ما تريحيش؟ غايره منها ولا كيفاه؟ ولا كيف راهم يزيدوا لك من اللبان سم غير كاع غير كاع. انت قاعد تما تشوف فيا ما تنوضلاش عاير فيا، انت قاعد تما في الكرسي تشوف فيا. نوض هذاك المطرق. يا استني شوية، راني نسمع بصح مازال تشوف تحز منهم واحد واحد، حسبتني انا ساهل. نفرجك فيهم. والو والو. لا براوات لا والو. ايوا صافي تنرفي. هذه منرفي عليك. ديوان احنا ما تعرضوناش. كي ديوان اللي تعرض فيه؟ oui عندك الصح، نفسك نفكر تخينا. هذه كون جيت نقع عليها. كون جيت ان شاء الله ربي يجيبوا لك بروسي ونجيبها لك بيبي ان شاء الله ونضحك عليك. ثلاث جلالك. واه. هذا حسد هذا. يا هذا بغض هذا. نورة نورة. واه. صباح الخير. صباح الخير. صبحتي؟ لاباس الحمد لله. انت خالتي بغيت نطلبك مغرف طوماط عندك، درت واحد المركه صامته وانا ما جبتش كاع. والله ما دسها عليك فضيلة اختي، حتى انا غادي ندير اليوم غير طعام بالرايب. ياك. واه. حي عليا حي، مول الخبزة يطمع في مول النص، ما عاد هي اللي راجلها retraité يجيب ال devises، ولا اللي راجلي يضل يعني راه يسمر في الصبابيط. السلام عليكم. السلام عليكم. انا سبت سمرت عليك كيما هكذا. ها؟ هذا هو هذا التمر، هذا التمر، هذا التمر، هذا انا عشي طالع يا اخي تسمر سيدي، انا عشي طالع يا اخي تسمر سيدي محمد، يا ودي روح يا اخي تسمر سيدي، تسمر روح عليا طالع روح عليا. حمزي هيا تفضل، جاتك mandat. الله يبارك بالخير. وامين امين ان شاء الله. ال mandat شوف. هاد جاتك mandat غادي صاحبي رمضان تفوته قدش. ان شاء الله. والله العظيم ملح. الله يجازيك. واه. الله يجازيك يا ولدي. هذا السياسي هنا جواري راك عاد يتفنتوا لا موان. حوش مطراني. حوش مطراني. واه كل يوم الحد الروجي انت باش تقتلهم. ان شاء الله. اذا تكتبهم غمه. ان شاء الله ان شاء الله. تهلا براك الحاج. الله يشدنا فيك. هذا سبحان الله، روح الله يسهل. هذا كاع خاصهم يعرفوا باللي جاتني mandat. ها جات mandat تاع عربي. mandat. واه جاتني mandat واه. هاي اكوي. بعد هادو 14 مليون. فيهم غرامات، فيهم فيهم صوفور. يلا شوفوا. تما اش كديروا؟ تعال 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 تعال، اش كديروا في القلبه صاحبي؟ تخربوا لنا في القلبه تاع الجدود. لقنيت ليك وغالط لقنيت. ويلي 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 ويلي، عامل اللي فيها تهرجو تنصبوا والله اللي فيه العينين، غتسمع فيا. يلاه شوف في حالتي. انت عويطتو انت شد النار. اش كدير عند القلبه؟ شحال هادي الحجار؟ منين نقول لك 7 منين نقول لك 12؟ ويلي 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 ويلي، على 7 ولا 17؟ الله يهديك، روح عند باك، روح روح. شطين هنا مسخوط الوالدين الله. شوف الحاج، هذا المثل اللي يقول لك قراين والديك ووالديا، يقول لك اللي طاح في الشجرة يجي في جذورها. هذه هي. وانا نقول لك صح، انا سقسي عليا هنا في مدينة جديدة من قد لقد، يقول لهم مصطفى البيجودري، يقول لك ها شاف فيه مصطفى البيجودري. ما بغيتش ندي حانوت، ما بغيتش ندي حانوت، ندي حانوت ونبقى في حانوت تماك. لا قلت انا ندور على روحي منها. هكا راك موصيني على سبيكه، نص سبيكه سبعات سبعات وخواتك خواتك صح. انا بغيت نحوس عليك. الله يطول عمرك. ما بغيتش نشري يا خويا. لا يا خويا ما بغيتش نشري، الدنيا راه يخوف. راهم يبيعوا ماشي، ماهمش يبيعوا النحاس ولا يبيعوا الفضة ولا راهم يبيعوا la fonte. La fonte يا خويا. انا نصبر. انا راني في بده، راني نحوس عليك. الوقت يا خويا قول لي الا جيتني الامانة ولا لا. شوف الامانة راهي عندي، الذهب راه غالي وغادي ينقطع. على بالنا اليورو راه داير حاله. ايوا الذهب غادي ينقطع، وين غادي تتقدم؟ وين؟ شوف سيما غادي نقول لك حاجة، انا راني قاطعهم بسومه وربي راه شاهد. معليش خويا. تعرف سيدنا رمضان هذا ما يزيدش الهضرة. راني قاطعهم. هذا الشيء برقبتك. الله يسلمك صاحبي، الله يسلمك. وهذا الشيء هذا سيدنا رمضان ودبر راسك. ايوا بغيت هذا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. الا سمحت الله. هذا الشيء. شحمي من القهوة تاعك. شحمي كي famille كبيرة سيدي. بارك الله الله يرحمهم. Bon انا غادي نوريها لك، الدنيا راهي دايرة هنا وكلشي على بالك يا خويا. OK راهم يطيروا، راهم يطيروا. وهنا وين لا y a pas problème، والله يطير، والله والله ندبح، والله ما عرفت يخونوا السلسلة انا. الدنيا شوف هكا ما كانش يكرههم اللي جابتهم ما يجي. معليش هاي هذه السبيكه راني من كان عندي rendez-vous بالخلعه في العين هكا. معليش شوف واحدة زوج تاع المقص هادو تاع المقص واحد 3 4 5 6 7 9 اللي نشوفهم تديهم كاع كلشي كلشي. هيا روح 9 9 9. Bon غادي نماسكيهم. شوف كاش حاجة. ها بصح شوف غادي ندير مع خويا. ما نقطعها خطره واحدة. بركاني ما نشريش في سدور هذه صالحه بتينا. ما نزيدوش نهضروا. ما نزيدوش نهضروا. نقول لك سومه تاع اخوه. اخوه ما نعاودوش نهضروا. اعطيني 20 مليون. هاي اعطيني 20 مليون. هاودي هاك ثلاثة. زوج. يا انا درت معاك ثلاثة. اش خويا راني درت معاك. صح. ما تعرفنيش ما تعرفنيش. نقسموها. اودي على الشيطان. نقسموها. اش خويا ما تخافش. انا براسي. نقسموها. انا براسي مازال ربي يخلف عليك مازال مازال. والله انا مازال ربي يخلف عليك. انا الامان. ارى صلي على النبي. ارى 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 ما تخافش ما تخافش. ابن عمي شوف شوف عندها 2 3 4 5 6 7 9 19. هذا هنا زوج. شحمي شحمي ربي يخلف عليك. قال لك ربي يخلف على الشجرة وما يخلفش على اللي قطعها. الامانة استر روحك. هاي الله يربح. شحمي خويا غير ربي سبحانه. ياك اخويا. يا وهذا نزعم. شوف شحمي راني فرحان بزاف بيك والله راني فرحان بيك بزاف. زيدوا على اخويا زيدوا على. يا درا شاكي دارت لنا فطور اليوم؟ زادي شنو دارت لك الفطور؟ عطيتني الصباح عطيتني فامي. هيا فامي شنو ندير لك بها انا؟ ندير لك بها دجاج محمر، ندير لك بها برقوق، ندير لك بها la salade macédoine. هيا والكرعي تاع الغلم اللي جبتهم لك باش ديريهم ديري لنا طاجين. سيدي ما سيدي رمضان انا ناكل لك الكرعي باه نديرهم لك باللوبيا. فامي اللي قداتك دوك نجيب لك انا الحوت دوك نحطها لك تاكلها. والسلطة تاع الحشيش كلها كيلو قنينه. قنينه. طلع فمك العاد تبقى. خير ما ديك المكين تاعك كي بقية. ما حاجة تزيدني بالعقل تفهم ولا طابله نقلبها انا. كلام الله. حميد كاش ما شفت لنا مصروف اليوم؟ سنجيب لك مصروف، سنجيب لك مصباح وانا نطنطن راك عارفه بلي شهر تاع رمضان هذا والحياة راهي ضعيفة. صبابتي ما يصور 7000 مصباح. 7000 حميد كاع ما نهضرش بيها، الناس راهم دايرين الفلافل ودايرين الشوا ودايرين ونورا تفطر لك على الحريره والسلطة وجايب لي 7000 تهضر بيها. وراي عند امك دير لك الفلافل. روح عند الله واه يقعد هنا بزاف عليك وليت كلمة كلمة تقول لي داركم. فهمتيني جديدة اليوم واحد الخلقة واحد الناس واحد الدنيا تماك قاعد تشري. ففيا مرت خويا مشات واحد البوراك وقالت لي نجيب لك واحد الحبيبات، غير انا وصلت تماك ما بقاش. معليش والله فوفتي من الاصل déjà مازال ما اذاش المغرب. راسي باغي ترتك. خويا الخدمة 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 تعيي خويا راك صايم. نسقسيك انت ما نجمسو من نهار نهار. راك صايم؟ ها؟ راك صايم؟ والله راني صايم. ما راك صايم، راك فاطر تاعي. والله راني صايم. على حسب الهضرة اللي تهضر فيها راك فاطر. وتسلسلك؟ والله راني صايم. ها؟ فاطر. والله راني صايم. كان رمضان محروق العظام. déjà دوك انا غير من العاصمة مازال ما عادش دخلت 185000. 5000 ديتها غير clandestin باش وصلت السلعة بسين. شنو؟ 5000 ركبت بها clandestin. او بغيت شي ابي هو صايم مسكين. سما profitage، هذا هو ال profitage راكم بروفيتو مني. سما دردير. صليت الحاج؟ صليت. الله يقبل. امين بارك الله فيكم. يا جيت جيب كذا بنتي وروحي جيبي. سمعي شعلي لي ذاك القصر شعلي. ما على بالكش؟ التلفزيون محروق، البارح ولدك ما طفاش حتى 12 تاع الليل. هذه اللي كنت نحوس عليها. هذه هي اللي كنت نحوس عليها. ها هذا مافيا مافيا ولا فد علاه. والله الا طار. والله غير كنت نبدل واحد. لا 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 انت ما راجل، والله لا راجل. لا خدمة لا زدنا وزايد قاعد لي هنايا الدور كي زرنا. بديت بالقجر دروك تنقزت حاجة واحدة اخرى. كي راك لاعب هذه اش مالك حاسبني كاوي انا قدك كنت نطيب انا. شو درت لنا فطور؟ شوربة ولا حريره؟ شوربة ولا حريره؟ راك تزعق. قلت لك شيشة مزعتك فيه شوربة ولا حريره، شكي باش ندير لك؟ شيشة مزعتر؟ واه؟ إيه انا ضربني البرد وراني مقريبي. شنو بغيت ندير لك؟ قلت dinde. لا غادي نجيب لكم dinde وخير. ايه صح خويا جبت لنا غير شوية زلابيه تاع بولحيه. شوف نجيب لك قلب اللوز، نجيب لك زلابيه سكتي بنتي. لا غادي نجيب لكم كرع اللوز. اصح انا جبت لبنتك شافيها. هيا خلوني tranquille. علاه كنت كي بريسلي علاه؟ كي بريسلي ها؟ دوك نبريسليكم. يا سي سلبي الهجة سلبي بنتي سلبي. بسم الله. بسم الله. عارفين بأختي هاي اللوبيا راهي عاد خضراء. اختي لا غلط طيبتها بالماء مالح. هيا كولي ولا باغي تقولي لي مافيا هنايا يا؟ باغي تقولي لي مافيا ها؟ ها كيفاه؟ هيا خرجي عليا كي داك يمك راهي عند امك ما كانش هنا رمضان. ابو جمعه شو كاين ابو جمعه؟ الحيط هو ده ابو جمعه كل شي كاين. هذا حميد هذا بزاف مع مرتو هذيك هذا اللي يضرب هذا حوجي لهنايا اتبرادي شكاين كاع كيما نهار ابو جمعه. عجبتها حاجة النوش كيما هي ولدها. نوض سلك نوض سلك شوية سلك. والله غير شفت لك خوتي قاعد عند روحك بغيت تقعد وحدك كي الحلو. انا ما خليتنيش وسطراني باب الواد وانا سوفرتك غادي نروح عند مامي يا فوده. الا ما تسمعش بحاني كرافيها انا هو حاني كرافيها. واه déjà راه دخل راه يقول دخلت 185,000 في النهار، ماشي كيما وحدين شي ناس رمضان يصبحوا راقدين وعند الفطور يفوانتو. هضره عليا والمعنى على جارتي. قدور هيا صاي ما تزيدونيش، هيا هيا وبراس بابا كنت هيا. هيا بغيت تهبلوني ها؟ بغيت تهبلوني هيا هذا يا مصطفى هذا انا ما خليني نهضر معاكم. حبك شواني نعيب. ملي نشوفك خارجه الصباح نحس باللي زلزلة. زلزلة ترى ربك ترى انا اللي يبغي انا كيف وكل توا le matin, hein, je sens comme un tremblement de terre. C'est moi qui peux. دروك راكم عندي هنايا، مانيش فاهم انا كي راكم عايشين عندي هنايا. دروك انسان جاي يحوس عليا باه تهضروا معاه وتخربوا فيه شكون هو شكون. تقول لي ما بغيتش نقول له شكون هو. هو بتسقسي انا قلت له، قال لي نتلاقوا في القهوة، قلت له القهوة كيسموها، قال لي هو يعرف. زعما بديت تعرف وين انا. صحاب الحوش كانوا يشوفوا فيك؟ لا لا ما كانش كاع. قدسي والو والو. حميد لا كاع كانوا باللي بيبانوا ما كانش كاع. بيتشو والو لا. الطنق ما كانش كاع اللي شاف كاع. واه اسمع ما تقولش لاختك باللي عطيتني القهوة. لا لا ماني ما ماني نقولها لها. صح صح هيا سمعت. والله لا كلاتني يدي. ربي ان شاء الله بلي رمضان غادي يفوتها بالقالو. غادي ما خلي كروفات ما خلي مرنان ما خلي لوروجي، غادي نولي غاية غادي نفوت رمضان غير داوت موسي. الذهب يحبس في رمضان صح كاين مدخول، ربي عطانا مدخول الحمد لله يا سيدي ربي. انا على هذا الباب. أنتي كنا طاكسي غير عند الباب، ما دينا لا هاك لا هاك. اوه طاكسي بترولي هنايا. انا ما عنديش باه نجيب طاكسي. ايوا باش شنو غدا عند اختي الزلابيه الشامية غير هكا رمضان وصيام. ثاني زقنا يما. العيش يا باي غادي نخسرك تيا دخلي دخلي على بالك ولا غتشرب غير وحدك. ما تروحوش كاين انا ماذا بيا ما تروحوش. قال لك حوس عليك البارح ولا ما قالوا لي؟ قالوا لي والله منين قالوا لي عرفت، قلت شكون اللي حوس عليا شكون؟ عرفت ان خويا راه يحوس عليا. كي شوية راني صالة بلعوا لك شايف الصالة تعرفها ترى كنت كمبيوتر تعرفها. نعرف الصالة صالة شابة وكاع الألف اللي عندك وكاع الغنى اللي عندك وكاع الأخر تخليها لي بالآخر. لا لا رانا هنا. ايوا شكون يكره الدراهم؟ رانا هنا. هيك نخدم معاكم انا، ماذا بيا نخدم معاكم. صح سيقول صح. خاصنا الشيوخ شيخة، خاصنا براح، تعرف هاد الصوالح. شوف تعرف خير مني. شوف راه عندنا جوج شيوخه، عندنا حميد راك تعرفه، حميد قليلي، انا قصاصبي، عندنا الشيخه ميمي البراح، وعندنا الشيخه رقاصه قندوزه رقاصه، والبراح البراح شوف الزواوي. ايوا زواوي نشطها غاية غاية. bon كي نتفاهموا كيفاش كيفاهم؟ كي نتفاهموا نتفاهموا سمو بيناتنا وصاي. ما كان سنينا بيناتنا لا والو. شوف خويا قالك زي الخوا كي تفاهموا. انا خدام مانيش قاعد chômage ولا. شوف غادي نفهموا مليح. غادي ندو سني للشيوخه وتعطينا 2 مليون تاع cachet. في الليلة ولا كاع؟ في الليلة. تما انا ما ندي معاكم والو. يا عصرة، ايوا حنا الشيوخ معروفين، خدمنا مع الشيخ حب الاحمر، خدمنا مع الرميتي، خدمنا مع الشيخه شوكه، خدمنا مع الشيخه حبيبه. مالك اخويا؟ وانا نجيب لك شيوخه وشيوخه يطيروا هادو. فيها مخروج. يا حوجي غادي دير عندي عليك، غادي دير complet. انا نعطيك المفاتيح ودبر راسك. انا ندبر راسي. انا نعطيك المفاتيح، قول لي غير وين تبدا. كاينه حاجة ثانية واحدة اخرى. تفضل. الا قلنا تشوف لنا sono مطرطقه، حاجة تسموها sono طوه. انا ما نعرفش هذا السؤال حامص. اما اللي خليها عليا انا ندبر راسي. راك ولا حرفه وراك ولا الاخر تجيبها ولا دبر راسك. يا انا ندبر راسي. هذه الصاله هذيك اللي رانا في ديارنا غادي نشطوها لك bien comme il faut. هيا صحيح. هذا ما نعرف. هيا انا نعطيها راهم يقراو فيها والله على خاطرك. الله يبارك فيك. هيا ربي يطول عمرك. هيا بالربح ان شاء الله. هيا هالقهوي ماهوش خالصين. انا خلص روح. حميد راك هذا يراك شوية. الله يرحمك. يراك شوية. يراك مع رمضان. رمضان الايامات الاولى راني كعب. يلا نقول رمضان. والله العظيم راك كتسني، والله العظيم كتسني. البارح غير ربي والله كنت غادي ندير كريم في الدار. الله يرحم بوك. اما اللي راه صار لنا كيف كيف. انا البارح قالوا لي واحد الكلمة ونقلوها، قلبت الميده خليتهم لا فطور الاول وندمت. ندمت. وليش تندم؟ والله. وليش تندم؟ مصيبة كبيرة البارح كاع نهار وانا 7000 صورتها. ملي جيت داخل للدار بسم الله يا ربي وتنوض لي، ها وين راهي الشامية؟ ها وين راهي الزلابيه؟ البوراك بوراك بوراك تاع امك، كل البوراك في داركم تاكل البوراك عندي انا. حميد غادي تضرب البوراك وتضرب الشامية وتضرب المرنان، المرنان والله تضربه. انا نقول لك جاني واحد السيد، فهم؟ جاني واحد السيد قال لي مصطفى خصني شيوخ. قلت له y a pas problème. قال خصني شيخه وخصني رقاصه. قلت له y a pas problème كاع ما تدوخش. يا مصطفى هاك اللي ما درنا علاه؟ الشيخه والرقاصه هذه. يا ودي خطاك شغل حميد خويا، خليهم عليا انا ندبر راسي. والله انا ندبر راسي. انت غادي تكلفك مهمة، شوف لي سي بوجمعه اللي يسكن معنا. واه تفهم مريح. روح غير هذاك اللي قلنا خرجنا فاهمين حنا والسيد، هذاك اللي يقعد عند الباب يعسلنا تيكيات. خطاكش بوجمعه خليه هنا. باقي هنا يا رب. bon كي تكمل مع بوجمعه الا قلنا نروحوا نشوفوا الزواوي. زواوي واحد زواري اللي قلنا نتعاونوا عليه في زوج. فاهم؟ بصح خدام. يا ودي شطار مالك هذاك يا عشرة. شوف حبيبي انا نعطيها دروك غادي كاش ما نقضي شوية. واه هذه ايامات ولا تاع شهر؟ لا اذا خدمنا مليح انا نضربوا شهر تاع رمضان ما خصنا حتى خير. والله الله على ربي. المهم بارك الله فيك. هيا ربي طول عمرك. ما تبقاش تربعهم. لا لا ايوا ما تبقاش تضرب المرضى. لا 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 ايوا ايوا بقى خير. صحيح الله ينورك. هكذا الرجال صاحبي شهر رمضان كان يعيشوا باطل سبحان الله. يا لك السعادة. راني دبرت خويا الخدمة في رمضان نطرح. حتى على بالك كاع الانسان اللي راه عايش في الدار هذه يلقاهم يدخلوا دراهم. يلقاهم دخلوا. يا رب انا الحمد لله اللي خدام. راني promis لك واحد الصوالح. يا خويا راني promis لك ال résidence. ها بتولي وهراني. هكا بقى يعيطوا لك هواري الوهراني. ربي يحفظك. راني تهفني منا تقول نخرج برا ندير خواعات ولا نخدم دوبلات ولا نمرقلك. لا لا والله كيف نخدم دوبلات هذه؟ والله تولي بالبلاد. لا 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 سيدي. شوف هواري هذيك هذا تقصيره في رمضان. غادي نعرف غادي نضربوا المرنان غادي نخلو حتى بلاصة ان شاء الله. غادي تخدم معايا رقاصه. نخدم رقاصه؟ تخدم والله problème. كاع problème. هاي غادي تخدم معايا رقاصه وما يخصك والو. ها هو قبض خويا ثاني كان خدام معايا غادي يخدم شيخه. غادي يخدم شيخه؟ غادي يخدم شيخه. انت عزيز عليا ما بغيتش زعما يا خويا رقاصه حاجة فوق. هاكا ندخلوا الدراهم نفوتوا رمضان نطرطق. يا ماشي العيد نديروا الحلوى وصوالح. يا وين خويا قبل العيد. ها والله حل عينك. لا لا normal. والله ردك الدوار. لا لا يا سيدي راني معاك. والله تلعبها لي ردك الدوار. والله راني معاك. هكا غادي يعيطوا لك هو الوهراني. ان شاء الله ان شاء الله. هي تشوف سيتو داري ترقص داري. واه خطره هكا زعما. هي قرده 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 قرده. والله الارقصه تاع بصح. وريك ها حل عينك. لا لا normal والله كلشي راه normal غاية كاع. تهضر واحد الواحد. لا صحيح صحيح. الله يسهل ليهم. انا مش معاهم. راك داير؟ راك داير؟ لاباس لاباس. شو اخبارك؟ غاية غاية. تراقش. والله العظيم affaire، اسكت، affaire والله. ايوا سيدي. هذه شربتنا هذه هذيك على روحك. شارك بالخير يا ربي. قال لك تقدسنا في اليوم. شارك بالخير يا سيدي ربي. غادي تخدم معنا خدمة مضمونه. يا سيدي. غادي تخدم عند الباب. بعد هذا الباب هذا. يا ولدي عند الباب رانا خدمنا خدمة انت على توصل شبعي تخدم. سبحان الله يا ما نعرف ما نعرفش غادي الشيخ حميد. portier بواب واللي حب يقول على بالك. portier. يا ودي لا portier. اش بعد portier انا ما نفهم انا سيدي انا تاع شي حرام. تخدم ولا ما تخدمش؟ اش سيدي نخدم فيهم ما سيدي. فريد هذا معمرة الله يبعد عليك العين. ربي يحفظك قدور. قالوا لي غادي تخدم رقاصة. وانت غادي تخدم شيخة. انا فاتورة اخويا الخبزة. اسمع هادي اسمع هادي وري. ودانا دانا ودانا دايني انا الحر عليا يا والهواري لا. ولا يقدس وي. بصح قولي قدور فيها ولا؟ فيها كسوة تاع العيد باه تعيد ومصطفى خويا قال لي نحاول تشري موطوسية مشي قالنا. ربي يحفظك قدور ربي. سليم عطيت سي جيلاني قهوة presse وعطيت سي عبد القادر اللي هي قهوة بلا تلوى في فنجان بوعروه كي قالوا الشيوخ بكري. اقفز يا ولدي اقفز يا كريم الكرماء. اهلا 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 خير ان شاء الله. هذا القدر غادي تقاسموا منا. لا بركة قاسموا منا. اهلا سيدي. هذا نهار مبروك ان شاء الله. شربوا. والو رانا مقلقين على بالكم. يا تحركوا ترزقوا. شوف يا زهور انا جايب لك بشارة تاع خير. كان حاج بكلاني ان شاء الله لا حاج بكلاني. شوف هاد سيدنا رمضان غادي تطلبها بالمسك. الله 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 يفهمك ربي. شوف كاين واحد المكتوب راه طالب. هذا المكتوب ما بغيناش ناكلو حنا وحميد. قلنا الناس تقرش معنا هكا. انا غادي واحد الصلاة غادي نلعبو مو فطور. شيوخ كيما نضرب. سيما جيناك باه تخدم معنا، نعرفو ما بغيناش ندوبلو الانسان اللي معنا من بكري وكلشي. ها شنو قلت عليك؟ مصطفى خويا ما جيتنيش بكري كنت تعلمني. راني حاكم اخويا، راني ماد الكلمة. راني ماد الكلمة للحاجة حليمة. ولدها خرج من الحبس هاد السيمانة باغي دير لنا زردة. سي عبد القادر شرا سكنه جديدة راك عارف الفيلا باغي يدخلها، ثاني باغي يدير لنا ليلة. هذروك تجوني دروك تقول لي عندنا الخدمة. اش دخل دروك سي عبد القادر وسي دروك هذا عبد القادر وحليمه كاع غادي تخدم معاهم يومين ولا 3 ايام، احنا غادي نضربها معنا شهر. حميد حميد هذا السؤال درك على هضره الزواوي اللي راه يهضر فيها، انا ما نجمش نقولها له، وجاني عندي ما نقولهاش، تما راه يقول باللي ما نخدمش. هي عارف شي يقولوا شيوخ بكري العاجل ما قضى صوالح، ميزان خفيف مرتب، الراي الا كان صالح مولاه يتصرف فيه الذهب اسيدي، كنتم شقركم كملوا هضرتنا. شوف زوج قال لك مزيان الخوه كيتفاهموا يا خويا. هاي ما يسمع فينا تا واحد، انا داير لك 500. حوالي تاع 500 خوتك طردنا يا ودي قليل عليا مصطفى خويا. يا ودي هذا غير البديه، ارجع تشوف من بعد الحياة كي تكبر والسنين والعيا وزيد بالزيادة راه معايا ثاني مغير. اماني الخضرة بالبطاطا. نسيبي يا خويا خو المراة. شوف صح ما علينا سنين دخلوا نسيبك غادي ستونا نسحقوه نسحقوه. شوف نعطيه 300 ما تهضر معايا ما والو. ودي قليل عليها مصطفى. الله يربح الله يربح الله يربح. هي ما تزيدنيش. انا والله انا غير انتوما خاوتي، انا هذا ما نحكمش بها. شوف زواوي غادي حمد يعطيك قانون داخلي تاع الزواوي خويا. دروك مسالة واحدة اخرى، المفاهمه راها باينة. قضية السنين قانون ثاني واحد اخر. خليني نكمل الشيخ، خليني نكمل وكان نتعرفوا بعضنا بعض هنايا. هاو السنين دروك تاع شبخر نخو منا ولا ربي. مصطفى خويا لا هذاك الشيء هذاك دينكم. لا لا زواوي حنا نعرفوه، حنا نعرفوه، نعرف بلي النية تدخل منا وتضرب دوره منا وتطيح لك في جيبك منا. لا هذيك في déplacement هنايا. في صطادنا والله ما تكون. هاي. لا يكون باين. الله يربح. الله يربح. الله يربح. الله يربح. زواوي ها الكلمة خير من كلش. هيا. ايوا سيدي يا تهلا. هيا الله يربح. هيا. الله يحيينا. هيا حمد. لقطة الخير ان شاء الله. ان شاء الله. سليم شوف الجماعة الهيب. رجال يرجع والمال يجيب المال، وولد الحلال يجيب ولد الحلال، والصحراء تجيب المال، وبالعباس تجيب الرجال. من عند قطني حكيم قال لي 100,000 في خاطر الاحباب والجماعة والناس الملاح، هذه في خاطر tout le monde ما فضلوا حد على حد. شيخ اميني والشيخ مصطفى ويحيى حميد ويحيى الشيخ احمد، هذه في خاطر القندوزان تاعك الشيخ اميني. الله يخلف ويبارك. ارجع ارجع ارجع. وكاين هنايا 100,000 من عند خويا ابو عمران غاشي معسكر، الله يرحم محمد وليده ويحيى وعرب الباتناف. تحية الجماعة كبير وصغير، الشيخ ميمي والقندوزان تاعها والشيخ مصطفى يحيى حميد والشيخ احمد، هذه في خاطر كاع الاحباب. والله يرحم الخالدي يقول شك ولا امر من العرب ولا نبي، تنهي ولا الضد من هو مجرم، ما راك قريبي ولا شقيقي ولا نسبي، ما راك شريكي ولا وكيل ولا عم، بويا من ما تخلاني حربي وقريت على رجال قرحوا في الهم. نلعب لعوبي صحاح من تجريبي، ما نلعب لعب واحد عني يفهم، نلعب لعبي اللي ينتج معيوبي، ولعب الغاشي لا قجاره وقجايم. واذا لعبي مليح نلت من ربي، واذا لعبي قبيح سوف نتعلم. ما شفنا مزيود زاد مأدب من ربي، وما شفنا عمر جات بلا ما يعلم العالم. في خاطر tout le monde والزغريتات الله يغلب ويبارك. رجا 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 كاينه 300,000 ولاهيين بهمي وناسيين همومهم، ويحضروا غير على فلان واش تصرى بيه. يا العلي لو كان راهم فايقين غير بحالهم، يبكوا على حالهم ما يفرحوا بيه، ومجمعين في القهاوي ويمدوا في صدورهم، وحتى واحد ما عابي في ظهره وشتا فيه. 300,000 من عند عبدو قال لي تحيا الشيخة ميمي وتحيا بنتها، وفي خاطر الشيخ مصطفى والشيخ حميد ويحيى الشيخ احمد، هذه في خاطر محمد ال navigateur اللي يعمى من عين، وفي خاطر عبد القادر ال cuisinier، وفي خاطر ال chef de compagnie نتاعنا، هذه في خاطر جماعتنا وفي خاطر الناس اللي ساهرين. السلام عليكم خويا، ولا كاين حفلة هنا؟ كاين الوعده نتاع سيدي بلال. تضحكوا عليا انتوما، تضحكوا عليا. يلا يلا شيخ. ويحيوا الحباب الزينين والجوارين، هذه في خاطر الشيخ ميمي وهودي القندوزان تاعك بالغايطه والقلاط كي العادة، ودوري على الشعب من دالده، هذه في خاطر كاع الحباب الزينين. ربي يخلف. هذه في خاطر ميمي وفي خاطر القندوزان تاعها، وتدخل في البحاير تبقى المعاير، هذه في خاطر اللعبة بالزينين، وقد ما تجري 404 سبكتها 504. هكذا سي يوسف، هذه في خاطر اللعبة بالزينين. الله يخلف ويبارك. الجماعة كبير وصغير. ارواحي منا، ارواحي منا بنتي. شوف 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 الزين كامل ولا طايبين. شكون اللي عندها شطاحه كيما شطاحتي؟ تاخذي كلاستر وما تصيبش هذا الزين. في خاطر الحباب وفي خاطر الناس الزينين. روحي عند سي بو عمران الهيه، اليوم غادي معسكر. والله سيدي راه تراش واحد ما يدي دراهم ما والو. انت اش غادي ندخل؟ انا مانيش مؤخر منا، غير نقولها لك. دخلنا عليك الشي حامد، دخلنا عليك بالله ما جبدناش غير ذاك الموج هذا. فهمتني؟ كلشي وما تدخلش روحك، راك باغي تدي دراهم. عاودي هاش راك باغي تدي دراهم. يا اسكت عليا الغالي. صافي مصطفى الله يجيب الخير. مصطفى صباح الخير عليكم. زيدها في روحك، زقلنا ذاك مصطفى. كيفاه عمي بجمعة؟ عيطنا لمصطفى. انا نعيط على المصطفى دروك على 7:30 تاع الصباح. انت شكون؟ ما تعيطش لمصطفى. لا خويا هو راه موصيني. عيط له، عيط له. قال لك نهضر مع زوج ليه، ما عندي نعيط له انا، باغي نعيط له مرحبا به. تعال تعال نهضر معاك. يا جماعة غادي نعلمكم في سبيل الله. نقول لكم حاجة، انا بعدا عيط ما بعقلها. عيط عيط ليش عليا سب الخيسه؟ قلنا عيط له. صفا صفا اسمع قال انا صايمينه، ايوا ما دوخناش. ما عندناش مصطفى، انا على دراهم ندوخك. شوف برطليزه راس مال الروبله اليوم، انا ندير فيكم الروينه هنا اليوم. تدير الروينه؟ انت راك مريض وقيله، راك ما نخبروكش وقيله. شراكم باغيين؟ دراهمنا. ها دراهمكم يا سيدي. اما اللي طاحت لكم 40000 40000 40000 40000. واه راك مريض، هذوك الصواد اللي كانوا كاينين. اسمع مصطفى ما تخلينيش على بالك. حط ما تهفنيش حامد خويا، كاع ما تهفنيش. انا راني قال على زيروس، قال على التيفيه ومول الصاله البارح زق عليا، قال لي لقتوني الا جبتوني. ما كانتوني لا والو، نعس شيطانك مالك باش تبنا حمد. تو انا.